حوته بالاعشاب المنسمه، كتجي خطيرة ورائعة بلا قوة العطريه. المهم هذيك قوة العطريه راه غير كتقتل لينا المذاق ديال الحوت، ودرت معاها شوية ديال الخضيره. اجيو معايا تشوفوا الفيديو. هنا البنات، من بعد ما خديت الحوته غسلتها مزيان ونشفتها من الماء، كناخذ ال papier ديال الكوزينة وكنشفها مزيان. تندير فرشت لها papier cuisson هو الاول، فلحتها من الفوق، درت فيها الملحه، البزار، وهنايا كنقطع الوريقات ديال اليازير، العروشه ديال اليازير. غادي نفرش تحت منها وندير الوسط ديالها ومن الفوق. كيف ما درت الملحة والبزار حتى هما من التحت ومن الفوق ومن الداخل. صافي. هنايا كندير البنات الزعتر، وهنا غادي ندير زعيتره حتى هي عندي طريه، عندي الزعيتره كنشريها طرية وكتكون عندي حتى هي. المهم هاد الاعشاب البنات ضروري يكونوا عندكم، هاد المنسمات هادو. هنا غادي نزيد ورقة سيدنا موسى حتى هي، غادي نفرش من التحت. المهم كاملين فرشت من التحت، من الداخل، من الفوق، باش تجينا من السما كامله. هنا غادي نزيد الحامض اللي ضروري كيرافق الحوت في جميع الوصفات، وغادي نزيد الثومه. اللي ما عندهاش البنات الثومه، بودره الثوم، دير الثومه صحيحه كيف ما درت انا في هذوك الفليحات اللي فلحت الحوته، درت الثومه والحامض كيف ما كتشوفوا معايا. غادي ندير فوق منها شوية الزيت البلديه، ندوز فوق منها واحد الخويط، وغادي نغلفها بال papier هذا، papier cuisson. ما غنديرش papier aluminium. غير واحد 10 دقائق البنات وهي مغطيه بين ما دخلها الطياب. صافي، ونعريو عليها باش تحمر لينا، باش ما تطلقش الماء بزاف، وحيت هذا الحوت ما كيبغيش الطياب بزاف. ما ديروش papier aluminium، غير شوية وعريو عليها. صافي. من بعد ما دخلت الحوته ديالي الفران، جيت كن sauter واحد شوية الخضرة اللي غادي نرافقها مع الحوته. المهم هنايا من بعد ما سلقت اللوبيا الخضراء غير واحد نص سلقه، كندير شوية الثومه، شوية المعدنوس، شوية الكمون، مليحه، بزيره. في نفس المقيله كيف ما كتشوفوا كندير شوية الربيع، شوية الثومه. هنا déjà سلقت شوية ديال les choux Bruxelles، هذا تيجي رائع البنات في les salades، تيجي تيحمق. واخر حاجة هنا زدت خيزو، حتى هو كنصوبوا البنات كيجي واعر، حتى اللي ما عمرو كالو غادي ياكلو. هنا البنات كنوريكم البطاطا اللي انا سلقتها ودرت معاها البصله crispy، كتجي كتحمق. المهم هذا هو الطبق النهائي من بعد ما خرجت الحوته ورافقته. هنا اللي بغى يغمس في شوية ديال التكتوكه.